الله يلعن الله ما سمعتك. شي كلمه. شي كلمه، الناس ديال الحاج فاتح، مرحبا بكم والف مرحبا بكم، وقبلوا علينا على هذا المحل الصغير. دينا ال solde. لا، هذاك الشيء ما تهضريش عليه، ديما ال solde. ان شاء الله عما قريب محل كبير اللي غيهز 40,000 ديال البشر terrain، كل شيء غيدخل وكل شيء غيقضي الغرض. قبلوا علينا على هذا المحل الصغير ان شاء الله، وكل شيء غيستافد من les promotions. اللي ما استافدش اليوم، غدا بعد غدا ديما ال promotion. المهم من بعد ما سيمو ابو الفضل، المهم شفنا الافتتاح وداك الشيء، ولكن صراحة ما قدرناش ندخلوا. عرفتي البنات، راه واحد الزحام، واحد الزحام، واحد الزحام، لدرجة اقسم بالله الا العيالات ضاربوا تناتفوا. راه ما قدرتش نصور داك الشيء، عرفتي، لدرجة ان تناتفوا ضاربوا ولا الزحام، ومسكين كان بغى يسد المحل. المهم واحد الزحام راه ما نعاودش لكم. صافي بقى كيدخل بشوية بشويه، مرة كيدخل خمسة البنات كيخرجوا، كيدخل خمسة اخرين، هو غادي كيدير لهم الخاطر. المهم كيدخل شوية بشويه. انا ما قدرتش ندخل لهداك الزحام، خفت الصراحه، بيني وبينك خفت وما قدرتش نبقى واقفة بزاف. صافي من بعد ما سالينا من الافتتاح ديال سيمو ابو الفضل، مشيت عند ليندا فاشيون، مشينا عند توفيق موضه، كلهم في حاج فاتح. المهم دايرين بروموات، انا غنوريكم شنو خديت اليوم عندهم. المهم البنات، ليندا شوب، خديت البنات هاد ensemble، خديتهم، عرفتي البنات بشحال؟ 50 درهم. هذا وهذا بجوج 50 درهم. ايه البنات، 50 درهم. ولكن انا مشيتو راه ما بقاش عنده هذا. شوفوا البنات، راه ماشي محلول، كيتسد. هذا البنات اللي كان كيدير ب 200 درهم ولا لالا ب 50 درهم. هانتوما، عرفتي كيجي زوين. انا هاد اللوين اللي خديت اللوينه يبان لكم بحال marron، ولكن انا خديت كاشيري مغموق. المهم هادو البنات بجوج 50 درهم. وعند توفيق موضة خديت هاد الشوميز البنات، انا نقول لكم بشحال الثمن. شوفوا البنات شحال فنه، شوفوا كيفاش دايرة من الداخل. البنات هاد الشوميز كانوا كيديروا 170 درهم، 180 درهم. عرفتي البنات بشحال خديتها؟ 50 درهم. هي البنات هذه 50 درهم. وهذه البنات هي خديتها عنده توفيق حتى هي. البنات شوفوا كي دايرة فنه. هذه حتى هي البنات خديتها ب 50 درهم. شوفوا البنات، داير برومو، خديت هذه حتى هي ب 50 درهم. البنات راه بداو بزاف ديال les articles بداو يمشيو، حتى سراول تجينا البنات ب 50 درهم. خديت البنات هذه حتى هي، هذه حتى هي ب 50 درهم. شوفوا الصديفات ديالها بالخزي، ولكن هذه فنه، حمقاتني، خلاتني بلا عقل. شوفوا البنات، هذه حتى هي البنات 50 درهم. داير برومو، داير في الكسيوات 50 درهم، السراول تجي 50 درهم. مازال البنات انا مشيت معطلة بزاف ديال les articles ما بقاوش. صافي البنات، هادو هما المشتريات ديالي ديال اليوم كاملين، وكنخليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. وما تنساونيش البنات من les likes و les j'aime وال partage مع الاصدقاء باش تما هكا الفائده. وقت ما لقيت هكا شي هميزات في حاج فاتح partager معكم البنات. يلا.